هذا السؤال دائما يتكرر، وتكرره بسبب تردد الناس وذهاب هذا ومجيء ذاك، وهو سؤال نحن نتهيب من الإجابة عليه حتى لا نمل لكم، ولكن الأصل أنه بين الفينة والفينة لا بد أن نعود ونذكر به. يسأل يقول: كيف يتدرج الطالب المبتدئ في طلب العلم، وبأي كتب يبدأ؟ أقول: أولا، طالب العلم ينبغي له أن يجاهد نفسه في تصحيح النية، ولا بد وأن يأتيه فيها في أولها شيء، فعليه أن يبتدئ البدء الصحيح أولا باختيار المعلم. هذا أول خطوة صحيحة. أول خطوة صحيحة في التعلم اختيار المعلم، لأنك إذا اخترت المعلم وضعت رجلك في الطريق الصحيح. فالذي آمن والتحق برسول الله صلى الله عليه وسلم، هل هو كمن بقي على دين آبائه وأجداده؟ لا يستويان. فالذي آمن وأول ما يجلس مع النبي صلى الله عليه وسلم فقد وضع رجله في الطريق الصحيح، فاختار هذا المعلم الذي علمه ربه تبارك وتعالى، فوفق إلى الصراط المستقيم. فيجب عليك أيها الطالب إن كنت مستقلا أن تبدأ بحسن الاختيار للمعلم. وإن كنت صغيرا فنحن نوصي بك أباك أن يختار لك المعلم، ويجب أن يكون الاختيار للمعلم السني السلفي الأثري، ويبتعد عن المبتدعة وأهل الأهواء، فإن هذا تستفيد منه من هديه وسمته ومنظره ومدخله ومخرجه في أول الطلب أكثر مما تستفيد من علمه، والعلم يأتيك تدريجيا. فأول خطوة صحيحة أن تحسن اختيار المعلم، ثم بعد ذلك ما بعده يكون بإذن الله بمشورته. فالمعلم يدلك على الكتاب، ويدلك على العلم، يدلك على ماذا يجب أن تبدأ به من العلوم، وفي كل علم بماذا تبدأ من الكتب. فإذا رجعت المسألة إلى أول خطوة تقوم بها صحيحة، وهي اختيار المعلم. فالأمناء على دين الله هم أصحاب السنة والأثر، وراث رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك التدرج بأن تبدأ بصغار العلم قبل كباره، فتبدأ بالمتون المختصرة في كل فن. فمثلا تبدأ أولا إن كان الابن صغيرا نحفظه أولا قصار الصور، ثم جزء عامة، ثم جزء تبارك، ثم قد سمع، حتى تصح قراءته، وذلك لقصر الآيات والفواصل فيها. ثم يحفظ معها أهم المتون المختصرة في التجويد حتى يتقن القراءة وتجمل قراءته. كتحفة الأطفال للجمزوري، يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري: الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود إلى آخره. ثم بعد ذلك الحفظ. إذا لم يكن حفظ فلا علم، لا بد من الحفظ. والصغر أهم ما يجب أن يعتنى فيه بالحفظ، لأن الحفظ في الصغر كالنقش في الحجر، والصغير عقليته ضيقة ما تتسع للشرح، لكن حافظته قوية تستوعب الحفظ. فإذا نبدأ به من الطريق السهل عليه فتحفظه، بعد ذلك يستنزف هذا المحفوظ. والحفظ كما قلت لكم مرات وكرات اليوم محارب، يقولون ما عندهم إلا تلقين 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 إلى آخره. نعم، تلقين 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 إلى آخره حتى نموت ونحن
نلقن شهادة أن لا إله إلا الله، فالتلقين معنا من الصغر إلى الكبار إلى الوفاة، هذا ما هو عيب. لكن هؤلاء أرادوا أن يضيعونا، فلا يبقى لنا مخزون ولا ثروة نستند إليها، فحينئذ نكون مفلسين فيسهل عليهم أن يجرونا، فلا بد من الحفظ. بعد هذا ما يحفظ من كتاب الله إن أمداك تدخل معه الأشياء الأخرى، أو في الصغر، هذا إذا كان صغيرا أنهيت معه القرآن، وإن كان قد تجاوز ذلك أشركت معه بقية المتون، فتبدأ في العقيدة بالقواعد الأربع، ثم الأصول الثلاثة، ثم كتاب التوحيد، ثم العقيدة الواسطية، ثم تلخيص الحموية، ثم بعد ذلك تقرأ ما شئت. الأمر سهل من كتب اعتقاد أهل السنة. تأتي إلى الحديث 40 النووية، ونحن نبدأ بها مع أبنائنا وأطفالنا، حتى في المدارس النظامية كثير منها مبثوث في الكتب المقررة في الحديث، فيبدأ بهذا المتن المبارك. باقي دقيقتين. طيب، فيبدأ بهذا المتن المبارك 40 النووية، ثم ينتقل إلى عمدة الأحكام. لما نقول عمدة الأحكام لأن 40 النووية في جملتها صحيحة، وعمدة الأحكام صحيحة، وهو في هذه السنة المبكرة ما يستوعب التصحيح والتضعيف، فتعطيه هذه الكتب لأنها قد أتقنت ولله الحمد. ثم بعد ذلك يقرأ، إذا تقدم به السن يقرأ بلوغ المرام، يقرأ منتقى الأخبار، يدخل في الأمهات، هذا باب آخر المعلم يرتبه له على حسب سنه. هكذا في النحو، يأخذ العوامل في النحو 100، يأخذ الأجرمية، ثم العوامل في النحو 100 العوامل، ثم بعد ذلك ينتقل إلى ملحة الإعراب، ثم ألفية ابن مالك، ثم لا يضيره أن يقرأ أي كتاب. ثم تأتي إلى أصول الفقه الورقات، إذا قرأت الورقات بعد ذلك تنتقل على حسب ما أخذنا نحن إلى وسيلة الحصول لشيخ شيوخنا الشيخ حافظ رحمه الله تعالى. ثم بعد ذلك قرأنا روضة الناظر، لا يضيرك بعد ذلك أن تقرأ أي كتاب. ومن الكتب الجميلة في هذا الكوكب المنير وشرحه في أصول الفقه، فهو من الكتب الجميلة، وكذلك الشروح عليه. فينبغي للإنسان أن يهتم بهذه الكتب. وهكذا في بقية الكتب في الأصول، وكما قلت لكم من أحسنها الكوكب المنير وشرحه شرح الكوكب المنير، وكذلك شرح المرداوي عليه وهو التحبير. فهذه من الكتب الجميلة في أصول الفقه. ومذكرة الشيخ رحمه الله محمد الأمين الشنقيطي العلامة البحر الحبر المعروف على روضة الناظر لابن قدامة، فهي مهمة جدا، ينبغي لطالب العلم ألا يغفلها ويطلع ويقرأ فيها. أصول الحديث يبدأ بنخبة الفكر، ولا أحسن من شرح نزهة النظر عليها لصاحبها، لأنه كما قال رب الدار أدرى بما فيه. فإذا أتقنها مع النزهة قرأ بعد ذلك التقريب للنووي مع شرحه تدريب الراوي في شرح تقريب النواوي للحافظ السيوطي، وهو من أنفع الكتب وأوعبها على هذا الكتاب، مع وضوح العبارة وإشراقها. ثم بعد ذلك لا يضيره أن يقرأ في أي كتاب من كتب علوم الحديث، مثل الباعث الحديث على اختصار علوم الحديث للشيخ أحمد شاكر، ومثل شروح ألفية العراقي شرحها للعراقي نفسه، ومثل التقييد والإيضاح على كتاب ابن الصلاح للحافظ العراقي، ومثل كتاب فتح المغيث شرح ألفية الحديث، وهو أوسع كتاب في علوم الحديث فيما أعلم للحافظ السخاوي على ألفية العراقي في علوم الحديث. لا يضيره بعد ذلك أن يقرأ في أي شيء من الكتب بعد الكتب الأصيلة التي ذكرناها. هكذا إذا جئت إلى التفسير، مقدمة التفسير
في أصول التفسير لشيخ الإسلام ابن تيمية، كتاب أيضا أصول التفسير للشيخ محمد. فهذه من الكتب النافعة جدا في أصول التفسير. ثم بعد ذلك يقرأ في الكتب الأخرى لا يضيره، لأن هذه الكتب الصغيرة التي ذكرت على أصول اعتقاد أهل السنة. ثم بعد ذلك لا يضيره أن يقرأ في البرهان، في الإتقان، برهان الزركشي، الإتقان للسيوطي، وفيها ما فيها. إذا لم يتسلح من قبل وقع فيما أصلوه وقرروه من الأخطاء ومن البدع التي جاءت، فحينئذ لا يسلم منها. كذلك فيما يتعلق بالفقه الأمر فيه واسع، فالإنسان يبدأ في بلده بالمتن المدرس في بلده، وأولى ما يكون من الفقه والمتون ما كانت ممتونة من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونقصد بذلك متون الثلاثة مالك والشافعي وأحمد، فإنها غزيرة العلم لأنها قائمة على الأدلة، بخلاف متون أهل الرأي فإنها قليلة الأدلة أو ضعيفة الأدلة. فالذي أوصي به هذا: دين النبي محمد آثار، نعم المطية للفتى الأخبار، لا تخدعن عن الحديث وأهله، فالرأي ليل والحديث نهار، ولربما جهل الفتى طرق الهدى والشمس طالعة لها أنوار. يتعب نفسه في القياس ونحوه والمسألة فيها نصوص، وذلك لعدم اعتنائه بالنظر في النصوص وجمع النصوص والاهتمام بالكتب التي روت حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيتعب في الأخير يجد نصا ينقض ما بناه. فلئن كان الأولون معذورون كأبي حنيفة رحمه الله ومن كان في عصره بأن السنة لم تجمع ولم تدون، فما عذر المتأخرين اليوم؟ لا عذر لهم. لئن عذر الأول فالمتأخر لا يعذر، إلا التقليد، فنعوذ بالله من شؤم التقليد. وهكذا أيضا أوصي بأن يتعلم مع العلم الأدب، فإنه إذا لم يكن العلم يزينه الأدب فهذا العلم حينئذ فيه ما فيه. ويقول عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى، يقول يحيى بن أبي كثير ويروى عن عبد الله المبارك أيضا وهو متأخر عنه: نحن إلى كثير من الأدب أحوج منا إلى كثير من العلم. ويقول الشاب ابن المبارك: تعلمت الحديث 20 سنة وتعلمت الأدب 30 سنة. وقيل للشافعي في هذا، يعني في تعلم الأدب، فقال: إي والله. فقيل: ما منزلته عندك؟ قال: وددت والله ليذكر الأدب فأود أن لي لكل عضو مني سمع حتى أتلذذ به في سماع هذا الأدب. كل عضو يتمنى أن له سمع مستقل حتى يتلذذ به في هذا الجانب. فنحن إلى كثير من الأدب أحوج منا إلى كثير من العلم. والكلام في هذا يطول، ولكن يعود الأمر كما قلت لك إلى المدرس، فعليك إذا وفقت بالمدرس فعليك أن تسأله. وقديما قيل: وما حوى الغاية في 1000 سنة شخص، فخذ من كل فن أحسن بحفظ متن جامع للراجح تأخذه على مفيد ناصح. فلا بد أن يكون المعلم مفيدا لك وناصحا لك بمنزلة الأب، ينصحك ويختار لك الأصلح، وعلماء السنة هم المؤتمنون في هذا فلا تبغي به بديلا. وهذا يقول: نطلب النصيحة منكم بمناسبة قرب الاختبارات وتصحيح النية في الاستعداد لها. هذه الدراسة النظامية يحصل فيها ما يحصل، ولكن يأبى العلم في النهاية أن يكون إلا لله، لأنه كلما تقدم الإنسان في التعلم كلما اطلع على النصوص المحذرة والمرهبة له من أن يكون مقصوده بهذا العلم الدنيا، فحينئذ تستوي عنده الوظيفة وعدمها. فإذا استوت عنده الوظيفة وعدمها وكلفته وقلبه ومهجته وعلاقته كلها متعلقة بهذا العلم لا يساويه شيء ولا ألذ عنده منه، فحينئذ قد صحت النية. وهذا الذي إن شاء الله يحصل لطالب العلم إن هو اطلع على هذا.
فطلب العلم نية، الابتداء في طلبه نية، ويورث إن شاء الله هذه النتيجة. والمرء في معالجة مع نفسه. يقول سفيان رحمه الله: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي.